ايه ده؟ عنده 3 رجول؟ اكيد مناخيره ب6 فتحات طالما عنده 3 رجول. تقريبا يا جماعه الطيور دي فاكرين ان هم بقر في ساقيه. لا، البقره هي اللي بتمشي حوالين الساقيه وبتلف، مش انتوا، مش انتوا يا بهايم، يا بهايم، مش انتوا. انتوا حيوانات رقيقه. طب على كده بقى البقر هو اللي هيدينا البيض يعني ولا ايه؟ مش فاهم. ايوه، ايه ده بقى؟ ما احنا مش ناقصين هبل، لا تفهمنا ايه ده لما تعملهاش تاني. هو حاجه ضد الفيزياء واحنا. اه، فهمت انا كده، هو بيعمل حاجه انا مش فاهمها برضه. بص بقى، اللعبه دي محيره امي، اتفرجت عليها قبل كده محيراني. بص، هو عدهم حلو. شال ده هنا، جاب عم ابراهيم جنب عم سيد، والناحيه التانيه اتفاجئنا برضه ان عم سيد طلع مكان عم ابراهيم، فانا حيران. طب ده ايه ده بقى؟ ماشي، انت ازاي هم برضه نفس ايه ده؟ عنده 3 رجول؟ اكيد مناخيره ب6 فتحات طالما عنده 3 رجول. ما في حاجات غريبه يا كابتن، اما اللي مصور الفيديو ده مطبق.